عم حسهم كلهم رجعوا اجوا. فظيعين فظيعين. يلا يا رب هيك بالغنى. ايه ما بقى تخافي، خلص دعستي انت. عظيم. ما شديت ابدا. عظيم ممثلة. برافو. كمان. المي خليها قدام. طلبت المي قدام ليه؟ لأنه بتصفي قاسية عليك تجي. يلا إذا عملتيها لورا صعب تجي لقدام، خليها من أول الطريق قدام. يلا برافو. بعد وحدة صوت صدر، شفتي؟ يلا خليها قدام. لا رجعت لورا. يلا يلا. لا ما تفلش الميم. نعيدها مرة ثانية. يلا عيديها وروحي. يلا لا لا قدام. no no مي مي. okay. عظيمة سيبيكار، روحي. عظيمة سيبيكار. ميرسي مدام ماري. روحي روحي. بحبك كثير. très très bien. ميرسي. يلا أنا معك. okay. يا رب. شفتي كيف هلا بلشت تفهم القصة؟ شفتي كيف جابتهم وكله صوت صدر لحديت السيبيكار ما كانت تقدر، كانت مثلك تمام تمام. هلا بلشت توعى. يلا بنتي يلا اعطيني هيدا، اعطيني sospiri. Sospiri. يلا sospiri. وبرضه افتح فيها sospiri. sospiri هون هون بس مش هون. sospiri sospiri. voilà، هاي الطبيعة، لا زيادة ولا مسكرة. okay يلا sospiri. ما تلفظي لي بي بي مثل بابا. بي. okay sospiri. بي خليها قدام. Sospiri. Sospiri. وبعد بدي وحدة. Sospiri. برافو، اليوم ولا غلطة. هيك بدي اياكي. ليه؟ okay sorry. ما عليه بنتي. ايه crudele. طيب crudele. حلو. Crudele. ايه وصليهم بعضهم. بفكر في الكلمة. برافو، أول مرة بشوفها عم تركز مزبوط مزبوط. والله ال nomination بتهز الإنسان. لا ده مش بتهز، بتطير الإنسان. لازم. شفتي؟ واحد يوعى بتطير مش بتهز. الشاطر. بس مدام صعبة ال nomination. شو قلت؟ أصعب nomination. ال nomination. لا لا ايه بعرف. يعني حظك جه صعب قوي. لأنه أنت ما بتعرف شو عندها قدرات. بعرف تاخذ العقل. بس عم بيمرقوا حدا وهي منا موجودة. هلا وعيت. إن شاء الله يا رب بتضل معنا وبتوصلي على ال finale. أنا هيك رأيي. يا رب. وأنا كمان. إيه ما هي إيه أنت كيف عمل لي أنا كمان؟ ليه؟ إن شاء الله بدي منك تعال عندي وقف هون. قريب ابتسم وضحك. إيه هون بدك تضحك، بس هون بتخففهم شوي تقدر تفتح لفوق. okay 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 عندك حق. من كثر الانبساط انا بروح فيها. شحاله كثير. ايه بدها قوة. هلا بتروحي بتتروقي، بتاكلي منيح، اكلتي؟ اكلت نص ساندويتش بس. ايه بس ما بيأدي. بنتي فكروا باكلكم، بطريقة اكلكم. صباح الخير، تعا تبوسك، تعا تعا حبيبي انت. حبيبي. الله يخلي لك اهلك. امين يا رب، يخليك يا رب. عم تشتغل كتير حلو، ومثل ما قلنا بالفعل وبتضلك هيك. بدي منك الله لا يقدر، ظهرت ما ظهرت ضليت بتكمل داعس منيح. ضروري مدام. لانه بالفعل عندك موهبة. اول شيء بتريح الناس يلي حواليك، هي نعمه من عند ربنا. وعندك هالوجه البشوش على طول بتخليه. ولاحظت انه تغير صوتك، صار عندك رنه كثير حلوة. حبيبي. هاي بدك تحافظ عليها. طول بعمرك يا مدام. والآية. طول بعمرك. يلا يلا انا معك. هيدا اللي بدنا اياه. ابني حكيت لك اياها هون. هاي هيك. ايه وانت كمان، برافو برافو. هاي بتضحك، هون ما بتضحك. okay يلا. خلص وصلت محلك. ولو ابني برجع نكزه. ميرسي. حلو. وهي مثلها. حلو. عملت العكس. العكس. ما قدي. ما عليه ما عليه. دوزان. ما عليه. نعيدها. Très bien. ما قدي. حلو كثير. بعد بدي وحده. دخلت. برافو، دخلك. ما بقى حدا عم بدوخ. لا لا ما بقى حدا عم بدوخ. ايه خلصنا. بعيدة. يلا. شغل شغل بدها صار بدها شقلة قد ما فيك. ليك بس. دخلت جنة عدن والشجرة. نمرة نمرة. حلوة هاي، حلوة. بس شو قصتها؟ بتعرف شو عم تعمل؟ مي خليهم قدام. ما تفتح كثير المي، بتروح امتى للاب صفي مفتوحة فلش ولورا. وبس. أكثر شيء بيعذبني هو وهي أنت كنت تعذبيني، هلا لا، أنت كثير صوتك لين لين بس بعده صغير. لين بتطلعي بتنزلي ما في مشكلة. عارفة يا مدام ميري، أنا كان عندي صعوبة أكثر في القرار ده. هيدا إن أنا أفتح من جوه. هلا شفتي نزلتي على الميري دياز. انا بتجنن اليوم. ارتحت قوي صراحة النهارده. لكن بس معه الكلمة، ما المشكلة واحد بيتصور. بتعرفي مين بعد ما فهم علي؟ مروان. مروان بعده لهلا ما فهم علي.